السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء النور البنات، مساء الخير، مساء الجمال، مساء الحب والأناقة. وش راكم، وش أحوالكم؟ إن شاء الله راكم بخير يا رب وعلى خير وانتم قاعدين تشوفوا معايا في هذا الفيديو. اليوم البنات جبت لكم تشكيلة مختلفة متنوعة جديدة لموسم 2025، موديلات كنادر قطيفة للأعراس من أجمل ما يكون، موديلات روعة، موديلات classe تحفة. كملوا ما تعطيوش فيديو البنات، راح يعجبوكم الموديل تاع اليوم بزاف بزاف بزاف. la vidéo تاع اليوم البنات 100% موديلات كنادر عراسي وللعيد ان شاء الله، كذلك موديلات للمهبية، للافراح، للمناسبات، للسهرات ان شاء الله. موديلات تاع اليوم ولا اروع، موديلات جميلة جدا، أنيقة جدا. موديلات تاع اليوم بنات موديلات قنادر عراسي، موديلات قنادر للأفراح والمناسبات، للسهريات، موديلات قنادر للعيد أيضا، اللي راح تزيدك أنوثة وأناقة وجمال ورقي هذا العيد. لكل امرأة تبحث وتحوس على موديل جديد ل tendance هذا العام، سواء في الخياطة أو الألوان. في فيديو اليوم راح تشوفوا قنادر متنوعة ومختلفة عصرية، موديلات مبتكرة لهذا العام لموسم 2025، موديلات منفردة اللي مستوحاة من عالم الخياطة والأناقة، واللي مستوحاة من عالم الموضة لموسم 2025. في فيديو اليوم البنات راح تشوفوا معايا الوان لدرجة لفصل شتاء وربيع 2025، الالوان الجميلة الرائعة جدا اللي راح تناسب كل امرأة وكل سيدة وكل بنت، لإطلالة مميزة وإطلالة أنيقة وإطلالة راقية هذا العيد وهذا الشتاء. كذلك لمستوحاة من الموضة خصيصا من أروع ما يكون. هذه الألوان البنات راح تناسب أصحاب البشرة السمراء، أصحاب البشرة البيضاء، أصحاب البشرة الخمرية، راح تناسب إن شاء الله الجميع. البنات نقول لكم ما تراطيوش الفيديو، كملوا شاهدوا الفيديو للأخير. ونقول لكم إذا أول مرة تشوفوا القناة لا تنسوا الاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا، وكذلك لا تنسوا تفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. أيضا خليوا لي تعليقاتكم وآرائكم و j'aime على الفيديو تحفيزا وتشجيعا لي، هكذا دائما نبحث لكم عن جديد. ونقول لكم الى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.